Assalamualaikum. اليوم تاريخ 3/2 فبراير. زين عليكين subuh. زين أنا عليكين subuh sunu sugul ada tomat عليكين ada mayati. زين ada tomat عليكين أنا شوف حلوة ada tomat كلها حلوة mayati. زين علين أنا كل عربي كلام هذا فيديو سوي. زين سو كل تومات زين هذا بعد هذا سنو سوي بعد تاني هذا فيديو أنا كل سي كلام زين سو عربي كلام أوكي. هذا تومات شوية مشكلة هذه هذا دواتي بعد هذا مايتي. زين اوكي يلا باي.